لما تفتح عينيك الصبح وتلاقي ان في مؤتمر اسلامي في السعودية حاضر فيه 40 دولة، تقول خير ان شاء الله. اكيد محاولة لتصحيح المسار والنهوض بالامة اللي سقطت في قاع القاع. معالي وزراء الدفاع دول التحالف الاسلامي لمكافحة الارهاب، فاليوم ترسل اكثر من 40 دولة اسلامية اشارة قوية جدا بانها سوف تعمل معا وسوف تنسق بشكل قوي جدا لدعم جهود بعضها البعض، سواء الجهود العسكرية أو الجانب المالي أو الجانب الاستخباراتي أو الجانب السياسي. فهذا الشيء سوف يحصل اليوم، وكل دولة سوف تقدم ما تستطيع في كل مجال حسب قدراتها وإمكانياتها. ده للتنسيق المخابراتي والعسكري والسياسي لمحاربة الإرهاب. مش تقول يا راجل. يرد واحد ويقول لي يا فيلسوف ما الإرهاب ده أكبر أزمة للأمة. أقول له يا سلام، فعلا؟ يعني الإرهاب هو اللي منع تقدم الأمة ونهضتها؟ الإرهاب هو اللي أفقر الأمة فقرا مدقعا، في حين أن حكوماتها والعصابة اللي بتدور في فلكها أثرياء ثراء فاحشا، بل إنهم أغنى أغنياء العالم. الإرهاب هو اللي منع أنكم تصنعوا وتعلموا وتعالجوا وتحفظوا كرامة البشر. الإرهاب اللي خلانا مطية العالم ومكان إلقاء نفاياته وبيع سلاحه. الإرهاب اللي هو اللي خلى ثرواتنا لغيرنا. الإرهاب هو اللي خلى الأمة الإسلامية تدفع الجزية بأسماء مختلفة وهي صاغرة دليلة. الإرهاب هو اللي شوه مفاهيم الإسلام، ولا أنتم اللي شوهتوا الإسلام بأفعالكم؟ الإرهاب هو اللي عمل كده، ولا الإرهاب إن كان حقيقيا وليس مصطنعا نتيجة منطقية لأربع لاءات هم سرطان الأمة: اللا عدل واللا كرامة واللا حرية واللا تداول للسلطة. سأحيل الرد للكاتب السعودي عبد الله الدويس، الرد اللي بينطبق على الأمة العربية بأسرها وليس على السعودية فقط. قال لك إيه؟ قال لك رغم إن في السعودية وعظ وإرشاد وخطب وقرآن وتفسير وتوحيد ومئات الآلاف من المساجد وعشرات الآلاف من الوعاظ، وكل ده مش موجود في السويد، ومع كده بتتصدر السويد قائمة دول العالم في الشفافية، بينما السعودية تقبع في ذيل القائمة. رسول الرحمة أوصى أصحابه بالهجرة إلى الحبشة، وقال إن فيها ملك لا يظلم عنده أحدا. لم يكن في بلاد الحبشة قرآن يتلى ولا خطب تقرأ، ومع هذا عم العدل والخير في أرضهم. لم تكن مشكلة المسلمين في نقص الخطب أو تلاوة القرآن أو تدريس الحديث، بقدر ما هو في التعامل بالعدل والإنصاف. القاضي اللي عينه علي بن أبي طالب حكم ليهودي بدرع علي، لما علي ما قدرش يثبت ملكية الدرع. إن الله لا يبقي دولة العدل وإن كانت كافرة، وينهي الدولة الظالمة وإن كانت مسلمة. الخطب والقرآن والسيرة والحديث إن لم تنعكس سلوكا في التعامل مع الضعفاء والمساكين وإعطائهم حقهم حتى وإن لم يسألوه، فاقرأ على مناهجك السلام. في السويد لا يعامل الإنسان على أساس الجنسية بل على أساس الأدمية. في السويد يقرع باب بيتك في الصباح الباكر واحد يحط زجاجة حليب طازج لطفلك الذي لا يحمل الجنسية السعودية، كل ما في الأمر إنه بشر ومحتاج الحليب زي ما بيحتاجه الطفل السويدي. في بلادنا لا يقرع باب المقيم إلا عن طريق الجوازات عشان ترحله أو التفتيش. في السويد بتحصل على إقامة دائمة بعد المكوث 4 سنوات متواصلة. في بلادنا يجدد المقيم إقامته ولو مكث 1000 سنة مما تعدون. في السويد بيحصل المقيم على الجنسية إن حفظ تاريخ السويد وعاش فيها 6 سنوات متواصلة. في بلادنا بينتظر المقيم 6 سنوات للحصول على إذن إن يتجوز مواطنة، ولا يمنح الجنسية حتى لو حفظ القرآن والإنجيل والزبور وتاريخ الجزيرة العربية من هبوط آدم عليه السلام حتى وقتنا الحالي. السويد يتعاملون بالإسلام رغم كفرهم، وفي بلاد المسلمين نتعامل بمنهج الكفر رغم أننا مسلمون. في السويد لا تجد كفيلا سويديا يبتز مقيم هندي أو صومالي أو مصري ويطلب منه شيء دون وجه حق. في السويد لا تسمع كلام فج من طفل صغير لسه شنبه ما طلعش يقول لك اسكت ولا ربي أسافرك. في السويد لن تجد خادمة تعمل لمدة 24 ساعة في اليوم و7 أيام في الأسبوع. علم ولادك ان البنجال اللي بينظف الشارع في كل صباح اخوك في الاسلام، بل انه ممكن يكون افضل منك عند ربنا. علم ولادك ان اللي بيصلح لك توبك ويخبز لك خبزك ويطهو طعامك هو بشر ليه مشاعر وكرامة، وما اتى هنا في بلادنا الا لطلب الرزق الحلال. هذا الامر ينطبق بيقول الكاتب السعودي على كل دول الخليج بلا استثناء، وقس على ذلك جميع المسلمين.
قال لك عراقي كان بيعيش في السويد منذ سنوات، ابنه كان من المتفوقين دراسيا، المدرسة قررت تنظم رحلة للبرازيل تدفع هي ثمنها للمتفوقين. المدرسة طلبت جواز سفر ابنه عشان تستخرج له تأشيرة دخول. بعد عدة أيام مديرة المدرسة اتصلت بولي الأمر وطلبت إنها تقابله. المديرة كانت حزينة جدا وهي بتخبره إن السفارة رفضت إنها تدي ابنه فيزا عشان هو جوازه السفر عراقي، ولكن أكدت عليه إنه ما يقولش لابنه عشان ما يتصدمش ويتعقد من طفولته، ورجته إنه يديها فرصة أخيرة لحل الإشكالية لتجنب صدمة الطفل. الراجل غادر مكتب المديرة وهو بيضحك ومستغرب، وأول ما راح البيت حكى لابنه مباشرة دون تردد. بعد عدة أسابيع اتصلت المديرة عليه وطلبت مقابلته. حضر للمقابلة، قابلته بابتسامة عريضة ثم مدت ايديها وادته جواز سفر سويدي لابنه. انبهر الرجل من الصدمة، بادرته بالقول: قمت بمخاطبة رئيس الوزراء بخصوص ابنك، والذي وافق على منح الجواز السويدي لتجنب الصدمة النفسية التي ستلقاها الطفل والتي قد تنعكس على شخصيته لما يكبر. اللهم اجعل وجودنا في الوطن العربي شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعل وجودنا في الوطن العربي شفيعا لنا يوم القيامة. الله غالب.